السلام عليكم. فكرة الفيديو تول مهمتها تبحث داخل الأكتيف دايركتوري عن الأكونتات اللي معمول لها ديسيبل. أقدر أبحث داخل الأو نفسها أو في الأكتيف دايركتوري بالكامل. أقدر إن أنا أعمل موف للأكونت، إن أنا أنقل اللوكيشن بتاعه، أقدر أعمله ديليت وأطلع تقرير CSV. ده الأكتيف دايركتوري. عندي مجموعة من الأكونتات سواء كانت يوزر أو كمبيوتر معمول لها ديسيبل. على سبيل المثال عندي 3 يوزر معمول لهم ديسيبل، وفي الكمبيوتر أكونت في جهاز واحد معمول له ديسيبل. هشتغل بالسكريبت دوت، مهمته إنه يعمل create للتول، edit select all copy. هفتح الباور شيل run as administrator وهعمل paste للسكريبت. هضغط انتر، هتظهر التول. هعمل مينيمايز للباور شيل. هقدر اختار النوع اللي انا محتاج ابحث عنه سواء كان يوزر او كمبيوتر او كلهم، فانا هختار all واضغط على سكان ED. هيظهر لي كل الديسيبل اكونت سواء كان اليوزر او الكمبيوتر. عندي 5 يوزر معمل لهم ديسيبل و2 اكونت كمبيوتر معمل لهم ديسيبل. اقدر ان انا افلتر ما بينهم، اختار اليوزر هيظهر لي الاكونتات الخاصة باليوزرز، او الكمبيوتر هيظهر لي الاكونتين اللي معمول لهم ديسيبل. بيظهر لي اسم الكمبيوتر وبيظهر لي الاوبريتنج سيستم الخاص بيه والاو اللي موجود داخلها. هجرب ان انا اعمل ديسيبل لاكونت اسمه client-10، عملت له ديسيبل وهرجع اعمل سكان، هلاقي ان الجهاز ظهر. اقدر ان انا اعمل موف للاكونت، هختار الجهاز واضغط على موف، هختار اللوكيشن اللي عايز انقله فيه وليكن الكونتينر اللي اسمه كمبيوتر، هضغط يس اوكي. هرجع للاكتيف دايركتوري وهعمل ريفرش، هلاقي ان الكمبيوتر اكونت اتنقل فعلا من الكونتينر اللي اسمه كمبيوتر. اقدر ان انا اطلع تقرير CSV واحفظه على الديسكتوب. هفتح التقرير، هيظهر لي كل الداتا الخاصة بالديسيبل اكونت. شكرا.